السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. هذا بغيت نبدا بهاد الدروس هادو اللي غادي يكونوا في تروازيام كونترول، واللي هما دروس مهمين في لا جيومتري. تقدر تكون مثلا انت في الكاتريام، تقدر تكون في الباك، في شي تمرين، في شي درس كيتحط عليك وكينزل عليك انك خصك تطبق هاد لي بروبريتي ديال تريونغل. يعني هذا الدرس هذا الدرس اللي جاي من بعد كله على لو تريونغل، كله كيدور على تريونغل. يعني ملي كيكون عندي شي تمرين فيه ان تريونغل خص هاد لي بروبريتي يكونوا عندي، سواء كنت في دوزيام اني ولا في تروازيام اني ولا في ترونكومان ولا في اي نيفو ولا في شي كونكور، تقدر تلقى هاد الشيء هذا. اذا اول مره كتشوفنا تابونا معنا، بارطاجي لاشين باش كلشي يعرف لي لوسون. كيما قلت لكم غنضابط باش نبقى نحط لكم الدروس ملي نساليو الدرس تفهموا الدرس كامل. غنديروا لا سيري ديال لي زيكزارسيس، لان الناس كيقول لي كنشوفوا ولكن كيخصونا دي زيكزارسيس باش نفهموا. دونك في هذا الفيديو الله يرضي عليك حضر معايا المسطره والكومبا. نقدروا نحتاجوا ليكير ولكن غنحاولوا نديبانيو روسنا بهادو ونوريكم الطريقه حتى الا بغينا ليكير. دونك في هذا الفيديو الاول باش ما نكثرش عليكم غنقراو لا ميدياتريس. دونك في لو تريونغل، ولكن غنشوف بعدا لا ميدياتريس اللي قريتوه في البروميير اني وغنعاود نذكر به دابا. غناخذ واحد لو سيغمون باش نعرفوا كيفاش نديرو لا ميدياتريس. الا خدينا هاد لو سيغمون اللي عنده لي زيكستريميتي، غناخذ واحد الفتحه ديال الكومبا، فتحه يعني ناخذها كيما بغيت، غير تفوت شويه النص باش يتلاقاو ليا لي بارونتيز. دونك غنحط هنايا وندير واحد لاخر هنا وواحد هنا، مكنغيرش الفتحه. بحال غندير الميليو، غندير واحد الفتحه اخرى هنايا وحده هنا. كناخذ لا ريغل هي وكنرسم لا دوات. هاد لا دوات هو لا ميدياتريس ديال لو سيغمون ا بي. باغ اكزومبل نسميوه حنايا اللي بغينا. الا عبرتو دابا، الا خدينا، شوفوا معايا، الا خدينا هاد النص، هاد لا ديستونس هادي بين هاد النقطه وهاد او بي، غنلقاوها هي لا ديستونس بين ا و بي. وإلا خدينا ليكير غنلقاو بلي هذا بيربونديكولير، يعني كيكون ليا اونغل دغوا، زاويه قائمه 90 درجه. اذا لا ميدياتريس شنو هو؟ لا ميدياتريس دان سيغمون، لا ميدياتريس d'un segment et la droite هو une droite، يعني ماشي سيغمون ولا droite، يعني ما محدودش. et la droite perpendiculaire. شنو هي perpendiculaire؟ عمودي على اش؟ à ce segment perpendiculaire à ce segment. إلا حبست لا فراز هنايا ما درتش لا ديفينيسيون، حيت نقدر ناخذ واحد لا دغوات عليها عاوتاني بيربونديكولير ولكن ماشي ميدياتريس. دونك خصو يكون بيربونديكولير en ce milieu، donc à ce segment en son milieu. يعني خصو يكون عمودي في المنتصف، يكون دايز من الوسط ويكون عمودي، ماشي غير يكون بيربونديكولير صافي ونقول راه ميدياتريس. هذه هي لا ديفينيسيون ديال لا ميدياتريس. دونك عقلوا عليها وحاولوا تعاودوا ترسموها حتى نتوما تعلموا. حتى الا ما عندكش عاوتاني، ما عندكش ليكير، ما عندكش الكومبا بغيتي ترسمها، غتاخذ لا غير غتحدد الوسط وتهز ليكير ودير لونغل دغوا باش يطلع لك هذا ميدياتريس. يعني دو كونديسيون، يكون بيربونديكولير يكون دايز من الوسط. هذا لا ديفينيسيون. اجيو معايا دابا لنفس الميدياتريس. خذوا اي بوين بغيتو في اي بلاصه من لا ميدياتريس. ناخذ مثلا هذا لو بوين هذا، مثلا نسميه ام. الا عبرتو لا ديستونس بين ام و بي غتلقاوها هي لا ديستونس بين ام و ا. دونك ام ا ايكال ام بي. خدها في اي بلاصه عاوتاني بغيتي من لا دروات. ناخذها من هنا ان باغ اكزومبل
غنلقى لا ديستونس اونتر ان اي بي هي لا ديستونس اونتر ان اي ا. غنلقى ان ا ايكال ان بي. دونك تو لي بوين دو لا ميدياتريس سون ايكويديستون. ايكويديستون يعني متساوية المسافة دو زيكستريميتي دان سيغمون، يعني متساوية المسافة من طرفي القطعة. ولكن غير هاد لي بوين هادو اللي ابارتيان ا لا ميدياتريس. الا خديتي واحد لو بوين هنايا غتلقى لا ديستونس، هاد لا ديستونس ماشي هي لا ديستونس مع بي. دونك البروبريتي الاولى اللي خصنا نعرفوها على لي ميدياتريس هي هادي بروبريتي 1. دونك tous les points de la médiatrice d'un segment sont équidistants. يعني قلت نفس المسافة متساوية المسافة sont équidistants les extrémités هما الطرفين ديال القطعة هما A و B. les extrémités de ce segment دونك هذه هي لا بروبريتي الاولى اللي مهمه. عاد غندوزو دابا لا دوزيام بروبريتي. دونك كيفاش كنديروا لا ديمونستراسيون؟ باغ اكزومبل كيقول لي يقدر يقول لك مثلا اكزومبل في شي كيستيون يقول لك مثلا سوا ام ابارتيان ا لا ميدياتريس ا بي. دونك انت شنو غادي دير؟ كوم ام ابارتيان، دونك هادو كنا درنا هاد لي سامبول هادو appartient à la médiatrice. مثلا نسميوها لا ميدياتريس نسميوه دلتا. appartient à delta. donc MA égale à MB à condition ان الدلتا خصو يكون ميدياتريس. ماشي اي دغوات راه غنقول بلي MA égale à MB والعكس. ولي ديتاي ديال لا ميدياتريس بوحدو راه غنديرهم ان شاء الله في لي لوسون ديال بروميير اني، حيت اصلا كيبداو من بروميير اني. الا كان عاوتاني غير تقول لي انا ام ا ما عنديش مثلا هاد لا فيغور، قلتي لي بلي ام ا ايكال ام بي، تعطيني واحد لا ديستونس مثلا ماشي غير ام ا، تقول لي بلي ا سي ايكال ا دي، تعطيني هاد لا ديستونس هادي اوتوماتيكمون غطيح ليا في البال بلي لو بوين ا ابارتيان à la médiatrice de CD ديال لو سيغمون CD. دابا غندوزو لا بروبريتي اللي مهمه في الدوزيام اني. هي غناخد هاد لو تريونغل ا بي سي فيه 3 كوتي يعني 3 ديال لي سيغمون، كل واحد غندير ليه الميدياتريس ديالو بلا ميم مانيير باش درناه في قبل. دونك غناخد عاوتاني فتحه مثلا ديال بي سي، غناخد فتحه غندير هنايا واحد القوس وندير واحد لتحت، ما غنغيرش الفتحه غنهز ونحط هنا عاوتاني وندير هذا لا ميدياتريس ديال بي سي. غنهز المسطره ها الميدياتريس خصني نقادو مزيان باش يعطيني داكشي اللي بغيت. هذا الميدياتريس الاول غندير دابا ديال لو سيغمون ا بي. نقدر نبدل الفتحه ولا ما نبدلهاش، دابا غنخليها انا غنخليها ندير واحد لاخ هنا وواحد هنا وواحد هنا وواحد هنا. انا كتوقع حيت دابا عندي لو سيغمون عارف الوسط ديالو فين غادي يكون فين غادي يدوز. يعني حيت كاين دابا التلميذ اللي كيهز الكومبا ما كيعرفش واش يدير لاخ فين غيديرو. انا كنتوقع بلي راه غيدوزها من شي بلاصه هنا، داكشي علاش كندير لي زارك هنا باش يتلاقاو ليا. غنهز عاوتاني لا غاغل وغندير الميدياتريس هنايا. خص الثاني نقدر نزيد الثالث ولا بلاش، ولكن انا بغيت نزيدو باش نتاكدوا البروبريتي ديالنا. دونك غندير لو سيغمون بقى ليا دابا درت لهذا بقى ليا ا سي ولا سي ا، وغندير عاوتاني واحد لاخر هنايا
واحد هنا وديما واحد القضيه في الكومبا الا شفتو ما كنشدوش بجوج يدين هكا. فاش كنشدوه بجوج يدين ضروري تغير الفشحه. اش كندير؟ كنهز كنحط الضغط ديالي اليد ديالي كيمشي على المسمار هكا، وهذا كنرخيه باش يدور ليا. اما الا شديتو هكا ضروري نبدل الفشحه. ما كتخليش سيرتو البركار باش كتخدموا نتوما الصغير، يعني غير سميتو كيغير لك الفشحه وما غاديش يخرج لك داكشي اللي بغيتي. دونك غنرسم دابا دونك لا بروميير شوز اللي غنشوفوها وغتلاحظوها حتى نتوما هو ان هاد لي ميدياتريس بثلاثه اش وقع لهم؟ ils sont concurrentes، يعني كيتلاقاو. فين كيتلاقاو؟ في نقطه وحده. دونك هذه الحاجه الاولى غنكتبها. دونك لي ميدياتريس propriété 2 donc les médiatrices d'un triangle مثلث d'un triangle sont concurrentes متلاقية كتلاقى في نقطة واحدة en un point. هاد لو بوان هذا شنو هو؟ ان بوان ابلي. اجيو معايا دابا هنا غناخد الكومبا، غنحط على هادي ونعبر حتى ا وندور الكومبا. شوفوا معايا شنو غادي يوقع لي. دونك كيرسم ليا واحد الدائره اللي كدوز من لي سومي ديال لو تريونغل. هاد الدائره كيفاش دايره المثلث تحيط بالمثلث، دونك كنسميوها الدائره المحيطه بالمثلث، ولكن حنا اون فرونسي كنسميوها لو سيركل سيركونسكري او تريونغل، يعني كتحيط بالمثلث. لان غنشوفوا وحده كاينه لداخل ديال المثلث من بعد. داكشي علاش ما خصكمش تخلطوا بين هادي وهاديك اللي غنديروا من بعد ان شاء الله. دونك هاد لو بوين هذا ابولي لو سونتر، حيت هو المركز والمركز ديال الدائره. ابولي لو سونتر دو سيركل سيركونسكري. circonscrit au triangle. دونك هادو هما لي بروبريتي اللي غتحتاجو في لا ميدياتريس. درنا في البارتي الاولى في الفيديو الاول لي ميدياتريس، وقلنا بان الميدياتريس كيدوز من الميليو ديال لي سيغمون وكيكون بيربونديكولار. دابا غنديرو لا هوتور دان تريونغل. لا هوتور هو الارتفاع. كيفاش غادي؟ دونك غتحتاجو معايا ليكير بوحدو، يعني الكوث هو اللي نقدروا نخدموا به. دونك غيكونوا عاوتاني تريونغل، دونك غيكونوا عنده 3 هوتور كل واحد. كيفاش كنرسموه؟ دونك كناخذ لو سومي، هادو هما لي سومي ديال لو تريونغل ا بي سي، الرؤوس ديال المثلث عنده 3. كناخذ ليكير. دونك فاش هذا الراس هذا اش كندير؟ دابا الكلام هنا فين كيحصلوا؟ خص يكون الارتفاع بين عند سميتو عمودي. كيكون عمودي يعني خصني نكون اونغل دغوا هنايا، وخصو يدوز من لو سومي. دونك خصو يدوز من الراس ويكون بيربونديكولير هكا. نقدروا نخرجوه لان هو سيتون دغوات، يعني محدودش، خص يكون غير هنايا بيربونديكولير. دونك الخطا الاول اللي ما خصكمش توقعوا فيه، اللي كيوقعوا فيه بزاف ديال الكلام كيصحابهم، واش هذا كيدوز من الوسط؟ ماشي ضروري يدوز من الوسط. دونك خص غير يكون دايز من لو سومي ويكون بيربونديكولير. هادو هما لي دو كونديسيون ديال لا هوتور. قلنا في لا ميدياتريس خصو يدوز من الوسط ويكون بيربونديكولير. هذا يكون بيربونديكولير ولكن يدوز من الراس. لان عاوتاني الميدياتريس يقدر يكون ما يدوزش من الراس، هذا ضروري يدوز من الراس المقابل. دونك نديرو لا ديفينيسيون، نديروها مجموعين، حاولوا ديروا حتى نتوما لا ديفينيسيون. دونك لا هوتور
la hauteur d'un triangle et la droite, donc c'est une droite et la droite qui passe par le sommet d'un triangle. يعني واحد من les sommets d'un triangle qui passe par le sommet d'un triangle. هذه الكونديسيون الأولى، والكونديسيون الثانية est perpendiculaire شنو هما هادو؟ واش كنسميو هادو في لو تريونغل؟ لي كوتي. دونك هادو هما الاضلاع ديالو لي كوتي، دونك بيربونديكولار او كوتي اوبوزي، يعني اللي كيشوف فيه هاد لو سومي مقابل معاه، هذا هو لوبوزي مقابل معاه. لي بيربونديكولار او كوتي اوبوزي ا سو سومي، اللي كيشوف فيه هاد الراس هذا، حيت هذا لو كوتي اوبوزي ديال هاد لو سومي، هذا لو كوتي اوبوزي ديال هاد لو سومي، وهذا لو كوتي اوبوزي ديال هاد لو سومي. هادي لا ديفينيسيون. كنا عاوتاني في الميدياتريس رسمنا لي ميدياتريس بثلاثه وكيتلاقاو لينا في نقطه واحده، حتى هنا غنرسموهم بثلاثه ونشوفوا واش غيتلاقاو لينا في نقطه واحده. دونك هذا لو سومي، هذا لا هوتور الاولى، الثانيه غنديرها من سي، دونك خصها تكون من سي. هانتوما كنكون زاويه قائمه هنا 90 ويكون دايز من الراس، دونك خصني نجرو مازال. دابا غادي نرسم لا هوتور. الثالث حتى هو غيدوز من لو سومي ويكون بيربونديكولير، دونك كيكون ليا زاويه قائمه. دابا التلاون ما كيردوش البال، كيقابل هنايا وكينسى هنا، دونك راه واخا درتو راه تقدر ديرو هنا بيربونديكولير، ولكن خصني نبقى غادي حتى يدوز ليا من لو سومي ديال لو كوتي اوبوزي. هانتوما ها لا هوتور الاولى، الثانيه ها الثالثه، تا هما ils sont concurrentes، متلاقيه، كتلاقى في نقطه واحده بحال لي ميدياتريس. ولكن هنا ما غاديش يعطيونا السيركل، هذا كنسميوه لوغتوس سونتر، مركز ديال التعامد، يعني مركز تلاقي الارتفاعات. مركز التعامد هو بالفرنسيه اورتوس سونتر. دونك الا ما تلاقاوش ليك عاوتاني في نقطه واحده راه عندك غلط، شي واحد فيهم ما رسمتيهش مزيان. راه نقدروا غير جوج. دابا الا قال لي مثلا غنشوفوا في لي زيكزارسيس، الا بغينا مثلا قال لي دير لينا لوغتوس سونتر، عطاك ان تريونغل قال لك حدد ليه لوغتوس سونتر، خصك تعرف بعدا شنو هو لوغتوس سونتر. يعني هنا فين كتغلطوا، لوغتوس سونتر خصني نتفكر باللي راه خص فين كيتلاقاو لي هوتور، يعني نرسم غير جوج راه غنحدد بهم لوغتوس سونتر بلا ما نزيد لا تخوازيام هوتور. دونك لا بروبريتي اللي غنديرو في هذا الفيديو هي هذه بروبريتي. Donc les hauteurs d'un triangle sont شنو قلنا متلاقية، دونك خصنا نتعلموا المصطلحات. sont concurrentes يعني كتلاقى، sont concurrentes. فين كيتلاقاو؟ في نقطة واحدة، en un point. هاد لو بوان هذا appelé l'orthocentre، appelé l'orthocentre du triangle. l'orthocentre du triangle. بغيت نهضر على واحد الحالة، لأن هنا دابا بزاف غيبان لهم ساهل، ونيت راه ساهل هنايا وحتى في حالات أخرين، ولكن خصنا غير تكون عندنا فكرة. يعني مثلا إلا خديت ان تريونغل
بهذا الشكل هذا. بغيت ندير ليه حتى هو بحال هذا، ندير لي 3 هوتور ونشوف دونك لوغتو سونتر ديالو. عليه كيقول لك حدد ليا لوغتو سونتر. هنا التلميذ كيحصل اش كنعرفوا حنا لا هوتور اشنا هو. il passe par le sommet est perpendiculaire au côté opposé à ce sommet. هنايا غنبدا من ا. اش كيدير التلميذ؟ هانتوما الخطا اللي كيوقع كيدير هو راه خصو يدوز من لو سومي وكيبقى مضارب باش يولي باش يدير ليه التعامد. هنا الا بغينا نديروها هو دايز ما غاديش يتقاد لك. الا درتي عاوتاني لونغل دغوا هنا الزاويه قائمه مشكل. اذا شنو غادي نديرو هنا؟ كنضطروا باش اننا هاد لو كوتي هذا نزيدو ليه، كنمددوه. هانتوما كنمددوه نقاط متقاطعه. شفتو دابا باش يولي عندي، باش يولي داكشي اللي بغيت يكون دايز من لو كوتي من لو سومي ويكون بيربونديكولير. دونك هنا فين غادي يكون؟ ها هو هذا هو لا هوتور الاول، هو هذا. شفتو دابا يعني ردوا البال لهاد الامور هادو، ماشي ضروري يكون غير لداخل. غنشوف عاوتاني سي. دونك سي il passe par le sommet. هذا هو لا دغوات. اذا هنا حتى حنا هنا عاوتاني خصني نزيد نمدد هذا. دونك نمدد هذا باش يتلاقاو. دونك غادي تكون صعيبه شويه، ولكن الا عاودتوها راه غادي تفهموها. حيت ضروري خص يكون دايز من هنايا ويكون هانتوما الا بغيتي يكون بيربونديكولير ودايز من لو سومي غيجيني هنايا. ها هو هذا هو لا هوتور. دونك لا هوتور الثاني. الثالث غيدوز من بي. ما ننساوش لو تريونغل. حنا شنو هو لو تريونغل؟ لو تريونغل ديالنا هو هذا هو لو تريونغل ا بي سي. هذا لا هوتور الاول، هذا لا هوتور الثاني. بقى ليا لو تروازيام. دونك il passe par le sommet B et perpendiculaire à C. دونك هذا ما غاديش يخرج ليها لا برا، غيجي هنايا. هاهو. دونك فين هي لو بوان اش اللي غنسميوه لوغتو سونتر الثاني؟ غنسميوه باغ اكزومبل اش، يقدر يسميه حرف اخر. دونك هنا اش فين جاتنا على برا. دونك لوغتو سونتر ديال لو تريونغل، لوغتو سونتر ديال هاد لو تريونغل كاين على برا ديال لو تريونغل. دونك هذه هي الحاجه المهمه اللي بغيت نلح عليها، هو انكم تردوا البال لهاد القضيه هادي. راه ماشي ضروري يجيك لا هوتور هنايا لداخل، ها هو راه جاي على برا. درنا لي ميدياتريس في لابارتي الاولى. لابارتي الثانيه درنا لي هوتور دان تريونغل. دابا غنديرو لا بيسيكتريس. اشنا هو بعدا لا بيسيكتريس؟ هو اللي كيقسم الزاويه الى زاويتين متقايستين. دونك كي بارطاج هاد لونغل مثلا بي اي لو بارطاج اون دو زونغل ايغو. كيفاش غادي نرسموه؟ دونك غتحتاجوا معايا عاوتاني هنايا لا ريغل و لو كومبا. دونك هادشي اللي غنحتاجو في هاد لابارتي هادي. غنبدا بلونغل بي. دونك شوفوا معايا لونغل. دونك عندنا 3 زونغل A B C A C B et B A C ولا C A B. دونك كنفتح مكنكبرش الفتحه بزاف، كنفتح غير شويه. هانتوما غندير واحد لاخك هنا وواحد لاخك اخر هنايا. كنهز دابا ونعاود نحط هنايا. كندير واحد لاخك في الوسط وواحد هنايا، وديك الساعه كنحدد كنهز المسطره وكنرسم لا دغوات او لا اون دومي دغوات. هاهو دونك هذا هو. دونك كيوليو عندي دو زونغل ايغو. هنايا كاينه هادي مع هادي، هاد لي كيقسم ديك لونغل بي. اذا لا ديفينيسيون حاولوا حتى نتوما تفكروا في لا ديفينيسيون. اشنو غادي نديرو؟ لا بيسيكتريس. دونك لا بيسيكتريس
بالعربيه كنسميوه منصف الزاويه. لا بيسيكتريس دان اونغل يعني هو منصف ديال الزاويه et la droite ou bien une demi-droite donc ما كيهمش et la droite qui donc نقدروا نديرو كي بارطاج كي لو بارطاج يعني لو كتعاود على لونغل كي لو بارطاج en deux angles égaux ولا deux angles isométriques deux angles égaux. دونك هنايا هذا هو لا ديفينيسيون ديال لا بيسيكتريس. كيما درنا في لي ميديا تريس ولي اوتور عاوتاني هنايا غنمشيو نديرو لي 3 بيسيكتريس ديال لي زونغل دان تريونغل حيت كاينين 3 ديال لي زونغل. دونك لا ميم شوز غنهز عاوتاني اذا اللي مازال ما عرفش غنحط المسمار هنا ونحاولوا دائما لا بريسيون ديالك كتمشي على هنايا باش ما تشدش هنا باش ما دونك كندير واحد لاخ هنايا واحد هنا كنجي عاوتاني كنهز وكنحط في داك القوس اللي درت هنايا كندير واحد لاخ هنا كنهز عاوتاني ونجي نحط هنايا وندير واحد لاخ هنا. دونك يتلاقاو ليا هنايا غنهز لا غايكل عاوتاني ها هو وغندير دونك هذا هو لا دوزيام بيسيكتريس. كنهز عاوتاني لو كومبا غنحط هنايا عاوتاني في السي غندير شحال هنايا هنا ارك غنهز نحط هنايا دونك غنقص هادو باش ما يدوخكش. ندير واحد لاخ هنايا وندير واحد لاخ هنايا. اذا كتشوفوا بلي لاخ جاني هنايا في هاد لو بوين اللي غادي يتلاقاو فيه. اذا اصلا حتى هما راه بحال الاخرين كيتلاقاو في ان سول بوين. دونك غنرسم دونك ils sont تاهما concurrentes يعني كيتلاقاو ان سول بوين. هاد لو بوين هذا شنو هو لو سونتر ديال لو سيركل. تفكروا معايا لي ميديا تريس حيت حتى هما كيتلاقاو في لو سونتر ديال لو سيركل. غير هو شنو هو الفرق تما في لي ميديا تريس لو سيركل سيركونسكري يعني تحيط بالمثلث. هذاك الشيء اللي عقلتو قلت لكم ما تخلطوش مع هذيك اللي غتجي. هذه لو سونتر ديال لو سيركل انسكري. دونك الا شفتو معايا خص تخرج لك هاكيني كدوز من هنا بثلاثه يعني هذه محاطه بالمثلث انسكري او تريونغل يعني المثلث هو الذي يحيط بها. في لي ميدياتريس هي تحيط بالمثلث هنا المثلث هو الذي يحيط بالدائره. دونك غنكتبو لا بروبريتي donc les bisectrices des angles يعني ديال les angles d'un triangle. كنقولوش les bisectrices d'un triangle les bisectrices des angles d'un triangle. Donc comment elles sont concurrentes. En un point يعني كيتلاقاو في نقطة واحدة en un point. هاد لو point appelé le centre du cercle inscrit. Appelé le centre du cercle inscrit au triangle.
حاولوا ما تخلطوش بيناتهم،